هي الاخوان، ها هي الاخوان، سانديرو ستيبواي 2017 العامره الاخوان، بمعنى جايبه الزجاج électrique اللور. ها هو، سيارة رائعه، كسيده jamais الاخوان، كسيده ما تسولش عليها الاخوان. النقا ديالها راه نقا، جايبه écran، clima، زجاج électrique قدام اللور. كما قلت لكم، الصالون ديالها ما كاين فيها لا ضربه لا والو. الصالون ديالها سيارة كما ولفنا لكم الاخوان، ديما كنجيب لكم الكركاع والمليح. 131 الف راه هو d'origine ديالها، 131 الف d'origine. Régulateur، limiteur، هاد الخير الاخوان. داسيا كما كتعرفوا راه مطلوبه بزاف في السوق. اربعة البنوات فيها جداد. هذا هو الاخوان، هذه راه ستيب واي. كما كتشوفوا، انا كنحط لكم فيديو، بمعنى راه كنحط لكم التفاصيل ديال السياره. اللي صبغنا ليه هما ال pare-chocs و les jantes راه مصبوغين فيها، راه حيت هذه كانت ديال المراه. راكم عارفين السوقان، ملي ما كيكونش انسان كيسوق مزيان راه ضروري ال pare-chocs راه ضروري راه بعض المرات كتخرجها كاع جديدة وما كتلاقاش مع شي واحد كيسوق مزيان، راه ضروري غيكونوا ضرابي في ال pare-chocs. هذا هو الاخوان، راه اللور ها هما رادارات. هذا هو الاخوان. شوفوا الطبلة ديالها، ملي كنقلبوا الطبلة ديالها بمعنى راه كنقول لكم راه السيارة راه ما فيها لا كسيده لا والو، هذا هو الاهم. شوفوا الاخوان، وشوفوا عاوتاني هنا، شوفوا هنا اللي كتجي دابا السيارة، اي سيارة من اللور، شوف هاد البلاصة هادي باش يبان لك واش فيها ال soudure، واش فيها ال forage، ياك ما فيهاش الصباغه، بزاف ديال الحوايج الانسان يرد لهم البال. عاوتاني هنا les points ديال la maison راه هما كلهم كاينين. هذا هو الاخوان، هنا راه السيارة ناضيه الاخوان ديال بصح. هي هذه الاخوان 2017 كما قلت لكم، وجايبه فيروجات هادو، حيت كاينين شي وحدين اللي جايبه اللي داخله في l'ancien، ولكن دايرة داخله في ال nouveau. هذا هو الاخوان. بزاف د الناس سولوني على بعض المرات كيلقى الداسيه كيلقى فيها، راه كلهم الداسيه كلها راه فيها هذه الاخوان، خاصة سانديرو، الدوستر، الدوكير، كلهم راه فيهم هاد البلاصة هادي، راه ماشي شي ضربه ولا. بزاف د الناس سولوني عليها، كاينه من تما وكاينه هنا عاوتاني، راه هي هنا، شفتوها؟ ها هو هي هادي. بزاف الناس كاين بعض المرات شي نصابه الله يهديهم، بعض المرات قلتها لكم déjà في واحد الفيديو، كتجي مثلا شي وحده ما عارفاش مسكينه، ولا شي واحد كبير في العمر كيبغيو ينصبوا عليه، كيجيو كيقولوا ليه هكا، كيتفاهموا عليه هذوك السماسريه الله يهديهم. ماشي انا تحية للناس اللي كيبيعوا كيشريو، ماشي انه كنضرب انا السماسريه ولا سميتو، ولكن كاين انا الناس كيتواصلوا معايا قالوها ليا، ماشي غير هكاك. قال لي راه جا واحد السيد، هضروا بجوج الناس كيشريو عندي واحد السيارة، قال لي انا ما عرفتش اشنو، واش داكشي نيت défaut ولا ماشي défaut. بما ملي جاو دوروه كما كنقولوا، جاو قالوا ليه واه الطوموبيله عندك راه مقسومة على جوج، شتي، وجاو كيوروا ليه هادي، ها هي، ها كيقولوا ليه ها شتي، كيقولوا ليه راه الطوموبيله ديالك ولكن حنا غنديوها هكاك، وكينقص لهم في الثمن وكيديوها. هادي راه خدمة ديال بلا ما نقول ديال من، هاد الخدمة ما مزياناش الانسان يديرها. خوك مسلم ما تضروش، بيع وشري معاه وما تضروش الاخوان. 131 الف، المراية électrique، radar d'origine، ها هو. المهم السيارة الاخوان ديال بصح نقية. هذا هو الاخوان، ربعه البناوات، هذه les jantes Genever، ماشي jointes، هذه les jantes Genever، جيبها jantes Genever هكا دايرين. هذا هو الاخوان، السيارة رايعه الاخوان. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالنا، بارطاجيو الفيديو الاخوان وال partage علاش لا، شجعونا ب les likes ديالكم الاخوان. كنجيب لكم فيديوهات مهمين في مجال السيارات، راه بزاف الناس كيتواصلوا معايا على معلومات على راسي وعينيا. وكما كنقول ديما، ما جاوبتكش في appel عادي، صيفط ليا في الواتساب نجاوبك كما كان اي واحد نجاوبك شي معلومة شي حاجة على راسي وعينيا. الحمد لله راه ماشي اول مرة بدينا وماشي اول مرة تكونوا ال client ديالي. مرحبا بكم الاخوان. المهم هذه راه فيها ثمن زوين، شي 12 وشوية ان شاء الله، شي 12 و 300، 12 و 200، 12 و 300 راه غدوز بها الطوموبيل، ولكن راه سوق الاخوان. ونعطي ال garantie، جوج السوارت ديالها ديال d'origine، سوا جوج سوارت d'origine ديالها. هذا هو الاخوان، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. كما قلت لكم بارطاجيو الفيديو. السلام عليكم.